ومما يذكر في الآثار في التنبيه على هذا المعنى أن مطرف ابن عبد الله بن الشخير رحمه الله تعالى، وهو من علماء التابعين، رأى رجلا عليه حلة أو بردة يختال في مشيته، فقال له رحمه الله تعالى، قال: يا عبد الله، هذه مشية من يبغضهم الله، هذه مشية من يبغضهم الله. قال الرجل: أما تعرفني عليها تلك البردة الجميلة والهيئة الجميلة ويمشي مختالا ثم يخاطب بهذا الكلام؟ قال: أما تعرفني، يعني ما تعرف من أنا حتى تقول هذا الكلام؟ قال: بلى والله أعرفك. قال: بلى والله أعرفك، أولك نطفة مدرة وآخرك جيفة قدرة وأنت بينهما تحمل العذرة، أي في بطنك. أعرفك أنا، أنت أولك نطفة مدرة وآخرك جيفة قدرة وبينهما تحمل العذرة. قال: فمضى الرجل وترك مشيته، أدبه بهذا الكلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا
فلا يستطيعون